السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الأعزاء، مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج مع أو ضد اللي كنقدموا لكم عبر جريدة صوت الأمة. سولنا عينة من الناس واش هما مع أو ضد الخدمات اللي كتقدمها الشركات المكلفة بالاتصالات من حيث جودة الصبيب وحتى المعاملات الإدارية. تعالوا نسمعوا الإجابات ديالهم. السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للسؤال تاع واش الانترنت او خدمات الانترنت ممتازة في المدينة تاع السوالم، وهي صراحة مقارنة مع الخدمة اللي كتقدمهم الشركات تاع الاتصال بالتكلفه، فهي صراحة خدمة ضعيفة، لان التكلفة كنعرفوا بانها كتزاد باستمرار وحتى الخدمة كتنقص باستمرار، هذا اشكال. فبالاضافة الى كيكون انقطاعات مثلا في الخدمة بعض الاوقات، كيكون انقطاعات في الاتصال تاع الانترنت، يا اما ال internet connexion كتنقطع. بالاضافة الى مثلا بخصوص ال support، بانك مثلا كيوقع لك مثلا شي مشكل في الويفي او شي مشكل في الانترنت عموما، كتبغي تتصل بالشركات او تصيفط لهم كتسول ال support ديالهم، فتلقى واحد نقص في المعلومة او نقص في الخبرة او نقص في جوده الخدمة ديال ال support. فهذا اشكال اخر، لان هذا هو جوهري، لان الشركة لما تكون عندها واحد support ممتاز، فيما كيوقع شي مشكل او كيوقع واحد الخلل في الانترنت، راه كتصل بهم كيعطوك الحل. ولكن الا كان هذا الجانب ضعيف، فراه غادي يكون حتى الخدمة غادي تكون ضعيفة من جوانب اخرى. هذا والله اعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا ضد الخدمات ديال الانترنت، حيت ما كتعطيش الفعالية اكثر، وملي كتمشي انك كتواصل معاهم كيقوموا هنا بالامطال، وملي كيقوموا بالامطال انت كتضطر انك ترجع عاوتاني تواصل معاهم. Alors بالنسبة ليا الخدمات في حد السوالم en général، بعدا حيت السوالم مدينة زوينة، vu انني يلاه جيت سكنت فيها زوينة ولا فايتو، ولكن الا هضرنا على الخدمات انا بالنسبة ليا ما كايناش بقوة اللي انا ما راضياش على الخدمات ديال الانترنت في حد السوالم. بالنسبة ليا ما كايناش باش نكون ضد او مع الخدمات ديالها. donc انا bien sûr ضد الخدمات، حيت faible بزاف. يلاه بدلت ال location، مشيت لدار جديدة، بدلت كاع les réseaux، ما شدت ليا حتى شي réseau، اضطريت انني ندخل ال wifi à cause ديال les réseaux. donc كنتمنى انه يلقاو شي حل، شي حاجة، حيت سوالم vraiment مدينة اللي ديال الانسان يعيش فيها tranquillement. donc اقل حاجة يقدروا يوفروها هي الخدمات ديال الانترنت bien sûr. السلام عليكم. اولا كنبغي نشكر جريدة صوت الامة على الاطلاله ديال المدينة بخصوص هذا الموضوع ديال يعني بال réseau على الانترنت. بالنسبة لهذا المشكل الانترنت يعني ما عجبناش. انا حاليا انا طاح في هذا المشكل هذا. بالنسبة لل réseau قليل بزاف، وتنحاول انني نتصل بال l'agence اللي انا عندي معها l'abonnement، او كيقول لك اودي ال réseau راه عندكم تما، راه حنا عندنا مزيان ال réseau، يعني حنا كاين مشكل، انا خاصنا نشوفوا الخلل فين كاين. كنطالب من الناس المعنية بالداخل المدينة انها تشوف تعاين هذا الموضوع. السلام عليكم. انا ضد الخدمات اللي كاينه ديال الانترنت في حد السوالم، من حيث الجودة ديالها كتكون ضعيفة بزاف، وبعد ما كيكون حتى الانقطاع ديالها.